كابتن جبران، شو خبرني؟ كيف كانت رحلتك امبارح مع المدام الحلوة؟ انقلبت لكابوس. نايا غرقت بالبحر. لحظة لحظة شوي، شو عم تحكي؟ نايا ضاعت، ضاعت من جديد. كيف يعني؟ كل شيء تخيلته إلا أنه نايا تنهي حياتها على ال boat يلي بقي عمر يدور عليها. ودعتني وراحت وهديتني هيدا. كل هيدا الشيء صار أنا ونايم؟ ليه ما وعيتني؟ شو كان طالع بإيدك تعمل يعني؟ كنت دقيت لخفر السواحل للدرك. كلهم هودي اللي عم تحكي عنهم ما قدروا يرجعوا نايا. كابتن ما بعرف شو بدي لك، عن جد sorry بعتذر. بتعرف شو اكتشفت يا فادي؟ اكتشفت اني كل عمري عشت وانا ادور عليها. هلا ما بقى عندي شيء اعمل.